السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وعشركم مبروكة، رمضان مبارك سعيد عليكم كاملين، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. اسمحوا لي هذا الفيديو جا معطل شوية، كان عليا نديروه في اليوم الاول ديال رمضان، ولكن اسمحوا لي كانوا شي ظروف داكشي علاش ما قديتش نديرو. المهم بلا ما نطول عليكم هذا الفيديو هذا ما بغيتش نوريكم البدائل ولا شي حاجة. المهم راه تقدروا تكونوا نتوما عارفين هذا الشيء. اللي بغيت نجي نقول لكم هو ان هذا الفيديو هذا درته ان شاء الله باش تشوفوا ال solde اللي دايرين في هاد العطور كلهم ديال Maison همبرا ولطافه. هذه ما كايناش عندي مفتوحة، اغلبية مسدودين، اللي محلولين هما هادو. بالنسبة اللي مسدودين هادو هما، راكم عارفين شي واحد كيبغي يطلب شي حاجة ولا كتكون انت عندك ال quantité قليله كتصدق كتقول ليه ما كايناش. المهم يا راه كما كتعرفوا هي l'orange، انا نحط لكم تصاورهم باش تعرفوهم. انا الابيض حتى هي كما كتشوفوا، هادو راه كنت درتهم في فيديو بعدا قبل باش تكونوا عارفين شنو كاين. الناس اللي متبعيني راه عارفين. المهم انا نحط لكم الاسمنه ديال ال solde. المهم هاد ال solde هذا راه باقي تقريبا حتى لاخر يوم في رمضان ان شاء الله. الا كنتو باغيين هاد العطور هادو ان شاء الله تواصلوا معايا في الواتساب، انا نخلي لكم النمرة باش تعرفوا. وكما كتعرفوا la livraison كاينه مع Cash Plus، كتكون هي 35 درهم. شنو دايرين في واحد l'option جديدة، دايرين 35 درهم غير بصح la كارطونه ما تكونش فايته، يا ربي نتفكر، ما تكونش فايته 2 كيلو يمكن ولا كيلو ونص، فهمتي؟ يعني الا درنا عطر واحد في الكارطونه غادي تجيك 35 درهم، درنا جوج د العطور غادي تطلع شوية تولي 45 40 بحال هكا، باش تكونوا عارفين، باش ماشي شي واحد يتصل بيا يقول لي زدتي عليا في livraison. كنقول لكم اللي كاين الحمد لله، ما كاينش ما نكذبوا عليكم ما شي حاجة. واخا نبداو من جهة اليمين، واخا انا كنبدا من جهة اليسار دايما. المهم كما كتعرفوا بديع العود هذه كتشبه الانيشيو، نعاودو نحطو ماشي مشكل، نعاودو نحطو التصاور ديال العطور اللي كيتشابهوا اللي كتشبه لهم زعما les clones. لطافة هادو عطور الاخوان بديله واعرة، عوض انك تشري عطر ب 700 درهم ولا 800 درهم، هما داروا لك هذا eau de parfum ماشي eau de toilette، باش تعرف بان واخا هكا كتبقى la qualité زوينة. eau de parfum ها هي هادي واحد السيدة متابعه هي في يوتيوب طلبت لي الحمراء، ولكن للاسف ما كيناش، حيت راكم عارفين رمضان شي شوية الطلب على العطور ما عرفتش واش قلال ولا. المهم في السوق صراحة ما لقيتش الحمراء. انا مولف كنتعامل مع واحد السيد كيجيب لي هاد العطور بثمن قليل، السي خالد، الا كان كيشوف الفيديو راه خلاص راه داير abonné، ولكن الا شاف الفيديو المهم يخلي لي commentaire لتحت باش نعرفوا شاف الفيديو. تبارك الله عليه، عنده العطور الاسمنه في المتناول. في كازا شي شوية الاسمنه شوية طالعين، زايدين 15 درهم 10 دراهم، ماشي مشكل. هادي حنا دوزنا هادي ديال العيالات، ولكن المهم كل واحد شنو كيحب يدير. هي صراحة ريحتها عود و sucré في نفس الوقت، زوينة زوينة، ريحه واعرة. هادي ديال العود السوداء ديال الرجال، هادي كتشبه، هانتوما نخلي لكم الشبيهة ديالها باش تكونوا عارفين شنو كاين. العموم ريحه واعرة ديال الرجال في هاد الجو، هاد البرودة اللي مازال دابا كاينه، ولا في الصيف بالليل. الصيف بالليل على حساب المدن، حنا عندنا في ميدلت شوية الجو كيكون في الصيف بارد، غادي تصدق ريحه واعرة. عود For Greatness كما كتشوفوا، غنقد نحط لكم تا les notes. المهم باش ما نتقلش عليكم راني بالزربه كنحط لكم الثمن وحده هاد التصويره الا كاينه البديل ديالها. هادي عود مود، كاينه هادي فضة، وكاينه العود مود العادية اللي كتعرفوا. ان شاء الله الا ما كفانيش هاد الفيديو راه ندير لكم الفيديو الثاني ديال ال solde، حيت راه بان لي يمكن ما غاديش يكفي، حيت ما خصنيش نفوت 10 دقائق في الفيديو باش ما يطلعش الفيديو ممل. هانتوما راه عود مود، حيت كاين دوك اللي مزورين كيكتبوا مكتوب فيها عود موديل، ردوا البال الاخوان. هادي راه الصديق ديالي وقع في هاد المشكل. هاد الثمن ديالها في ال solde يارا. ها هي دي القرعة ديالها كما كتشوفوا قدامكم، نخليها لكم. هاد الثمن ديالها لا هي لا يارا orange، هي نخليكم تصويرتها. هادي فيها ال mangue البنات، هادي واعرة، هادي ال mangue، ريحه ال mangue، وهادي sucré، بجوجهم sucré وبجوجهم زوينين. هادو على حسابي، واخا ما تكونوش جربتوهم غتعجبكم، واعرة. وكاينه البيضة، البيضة ان شاء الله غتدخل حتى هي. وكاينه اسد، نفس l'emballage، غير هي هادي سميتها يارا، يارا، والبيضة سميتها حتى هي يارا، ولكن السوداء سميتها اسد. هذيك كتشبه اسد، نحط لكم تصويرتها حتى هي. هذيك كتشبه يا ربي فكرنا باش هذا Sauvage، Sauvage Elixir، زوينة. ندوزو Baccarat Rouge اللي كتشبه ال Baccarat Rouge. هادي راه شرحناها الاخوان في الفيديو الفايت، داك ال tuyau اللي داخل علاش حمر والاخر علاش بيض، باش تكونوا عارفين. الحمد لله كلشي اصلي. هاد الثمن ديالها لما كتشبه الثمن ديال ال solde حتى الاخير الشهر ان شاء الله الا بقينا عايشين. انا الابيض، هاي ديال القرعة ديالها انا من كتشبه، هاد الثمن ديالها في ال solde. ندوزو للاخرى Opulent مسك، هادي كما قلنا في الفيديو الفايت كتشبه ال Baccarat Rouge شوية في les notes الاولى، ولكن في الاخر كيبقى المسك. الثمن الاخوان، هاد الثمن راه ما كاين حتى شي بلاصة، راه الاغلبية اللي كيهضروا معايا في الواتساب كيقولوا لي صور لنا نشوفوا الكرتونه كي دايرة، حيت ما كيتيقوش الثمن، كيلقاوه رخيص. حيت دابا هادي مثلا الا دورتو في الانترنت الاخوان كتلقاوها ب 140 150 160 كاع شي مرات، ولكن باش تلقاها ب 120 راه ما يمكنش. حنايا الاخوان كنلعبوا la quantité، ما بغيناش نربحوا بالزربه ولا شي حاجة، حنا بغينا الناس تيقوا فينا، تقداو عندنا سلعه d'origine وبثمن ناقص. هادشي اللي كاين في ديال الظروف اللي كنعيشو دابا، راه لا اله الا الله، راه ما يمكنش، الاغلبية راه كيزيدوا في الثمن بزاف. شيخ الشيوخ، هادي كما قلنا هادي ديال رمضان، هادو خصهم يكتبوا تحت شيخ الشيوخ رمضان. زوينة زوينة، ريحه واعرة، نتمنى تجربوها ان شاء الله، ما حدد الوقت هذا باقي ديالها. هاد الثمن الاخوان. حياتي، حياتي هادي كتشبه ال Invictus تقريبا، ال Invictus شوية. ها هي هاديك ما كتشوفوا l'emballage خطيرة الاخوان، الريحة راه واعرة. هادي ديال جو ديال الربيع، دابا مع داخل الربيع، ما هادي الدراري كاينه حتى الزرقاء ديالها ان شاء الله دابا نجيبها، سالات ليا، واعرة حتى هي، منعشه، ريحه واعرة. وعندنا Black Oud، Blue Oud، سمحوا لي، Blue Oud، هاي انا من la collection ديال هادي حتى هي، فيها الحمراء والكحله، الحمراء والكحله سالاو ليا، بقاو غير هاد الجوج. Blue Oud هانتوما الثمن ديالها، كلشي غادي تشوفوه ان شاء الله. اللي بغى شي حاجة يصيفط في الواتساب، ال colis ديالك توصلك ان شاء الله في ديال 24 ساعه، في ظرف 24 ساعة ولا نهار ونص، Cash Plus. مرحبا. عندنا Bleu de Chance العنبره، كتشبه Bleu de Chanel، نفس الريحة الاخوان. علاش انا تكون عندي شركة كدير هاد الروايح هادو نمشي نشري ريحه غالية في بلاصة انني غنشري جوج ولا ثلاثة يبقاو لي مده طويله؟ وهادو راه الثبات ديالهم الاخوان راه واعر في الحوايج، راه كيبقاو مده طويله، راه eau de parfum، انا ماشي eau de toilette ولا زعما تعاود ترش، خصك ترش خمسة د المرات باش تلصق. كتبقى في الحوايج، كتبقى في الجلد واحد 5 د السوايع، 4 د السوايع، الله يجعل البركه. ريحه زوينة الاخوان. هادي الصيف، هادي مازال نديرو عليها واحد ال review ان شاء الله باش نعطيكم المكونات ديالها وكلشي. المهم الاخوان راكم شفتوا الاثمنه، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب ولا الانستغرام ولا الفيسبوك. المهم حنا راه غنجاوبوكم في كاع les plateformes اللي كاينين، ومرحبا بكم وعواشركم مبروكه. وسمحوا لي على التعطال، كنت باغي ندير ال solde في النهار الاول، ولكن راكم عارفين الظروف وصافي، خارجه عن الاستطاعة زينه. يلا نهاركم مبروك وتصبحوا على خير، وان شاء الله صيام مقبول وكل شيء، وصلاتكم حتى هي مقبولة ان شاء الله. يلا بسلامه، شكرا.